تشد الحبه. واه. تفوت واحد شوية تقصها هكا. صافي. ساهله، اسهل حاجه. يعني ما تقلعش بزاف دروك. شوية ديال الورق باش تبقى شاده راسها. ها هي العمليه، الشنطه. هذاك الشيء خفيف ظريف. خفان زربه. ها هما، شوفوا معنا، هاك زربت عليهم يبان لك. راك عارف. انوار اختصاصي في الطلقات يبان لي، ها ما كانش الضحك. 13. واه، صندوق مشى صافي. ها هو كي كيمشي السيد. ها انت. 32 كيلو. واه، تبارك الله، شوف. وتفوت هذا. ها هو هذا كمل صافي. سالينا. الصندوق راه كامل مريقل، اللي بغى. هذه النافله، نقله جديدة هذه. الزرعه الخوته، تبارك الله، الخيرات ما شاء الله، الله يسخر المواليه. ها هي هاد الجهة الاخوة، رحنا كملناها، راه فتحت تبارك الله. طلبوا الله التسخير في العام الجاي. ها هي الخوت، اليوم درناها en vrac، السلعة المليح ديال المليح الخوت. ها انتم السلعة الخوت، هذه النافلة، نقلة جديدة هذه. العام الجديد. الموسكا والمليح. ها انتم ما كانش الخطية كما قالوا، قال لك السلعة سلوعة مولاها كاع ما مخلوع، كان غير المليح، الموسكا والحلاوة والماء. هيا النشاط. البونبون الخوت، المليح ديال المليح، النيلو. فالوسيانو. جبتي مقص ولا والو؟ والو خويا، عندك انت. علمني، المهم علمني. صافي هذا النهار علمني كي نديرو اللقطة. المقص راه عندك تما ياك؟ هو غادي لقطو شوية واحد الصندوق. ها هو. هذه هي، وري لهم شوف الطريقة ديال الطلقات بعدا، غير ساهله. ما غير تشد الحبة. واه. تفوت واحد شوية تقصها هكا. صافي. ساهله، اسهل حاجة. يعني ما تقلعش بزاف دروك. شوية ديال الورق باش تبقى شاده راسها. واه. هادي درك علاش كنقلعو شوية الورق باش تبقى تاكل بيها. واه واه. ما تخسرش فيه. ما تخسرش ياك. باش تطول. الا قلعتها بلا ورقة بلا والو راه مشكل. الا درتها بحال هكا غاديش تطول، تجيب يومين 3 ايام كاع. ما خصهاش تكون هكا. صافي غادي تبقى تخماش. صافي فهمت. OK هادي غتبقى تاكل بها هكا. واه فهمت، يعني بحال تحميها هذيك. ولا لقاوها في الصندوق بحال هكا يقول لك طايحة. فهمت. واخا يعني انت تكون ملقطها يقول لك بحال هكا، هي دير لها بحال هكا طيح. ولكن كي غيشوفوها في الصندوق غادي يقول لك هادي راه دي شي طايحة. فهمت، يعني خص تكون ضروري الورقة شوية. يقول لك راك لقطتها من الله. فهمت فهمت فهمت. صافي حنا غادي نلقطو. هي صافي. ساهله هي العملية، الشنطة. هذاك الشيء خفيف ظريف. خفان زربه. هما شوفوا معنا. راك زربت عليهم يبان لي. راك عارف، هذا راك جيتني. السرعة السرعه. جيتني خدمت انا. ولا خدمت الصباح. ها هي خويا حسام. ها انت شو الحبه، تبارك الله. الصندوق ديال حسام. وهذا ما شاء الله. الا خصو شي حاجه. والله الا مرحبا، اللي بغى شي حاجة مرحبا. النمرة غادي نخليوها لكم في الفيديو، تواصلوا مع خويا انوار، اللي بغى شي حاجة يتصل، راه كاين فيها حتى الواتساب ياك؟ صونيو في الواتساب، صونيو في النمرة اللي بغيتو. ديو من الجنان، ماشي من السوق ولا غادي ديو داكشي من الجنان، من الشجرة لداركم. جديده. وراه باقي عاد الوقيته شوية ديال باقي عاد ياك. حنا غاديين معاها. واه ايوا، اللي بغى شي حاجة يتصل في اقرب وقت قبل ما تكمل. وحتى بحال اللي يكون في الخارج مثلا وبغى العائلة ديالو ياك تصيفط له. ايوا صافي مزيان. اللي في الخارج مثلا عنده والله اللي عنده العائلة هنا وبغى سوا هنا سوا بغا يوصلوه له تما مع l'agence. ايه تصيفط حتى الحقه في l'agence. شحال واحد صيفط له هذا في l'agence. يعني بحال انت تلقط له تصيفط له في l'agence. له نوزن له بغا صندوق ولا كذا، نمشي l'agence شحال يوزنوا. ايوا صافي، ايوا سمعوا صافي، يلا سمعوا. كانوا كيخلصوا 15 درهم، دابا ما زاد لا نقص. المهم الثمن تاع l'agence، المهم الثمن ديال l'agence اللي غادي يتزاد. صافي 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 مزيانه هاد القضية، لحقاش شحال من واحد كيتشهى التشين ولا يبغي. شحال من واحد صيفط له اخويا رمضان هذا راه يقول لك صيفط ليه، ولا كاين عاود اللي يبغي العائلة. المهم هذا صيفطنا لهم في هذا رمضان هذا. انت تبارك الله. النيل والنيل والملسه ما شاء الله. شوف الحرير والحبه. الحرير الحرير. الله الا تبارك الله. واللي خصو عاود شي حاجة انا اللي بغى يجي يديها منا من جهة، اللي خصو الجملة كلشي موجود. اللي بغى ديال العصير هذه راه موسكه ديال انواع وهذه ديال الماكلة. هذه بالعربية ما فيهاش الماء بزاف لاش، ولكن فيها الماكلة زينة عاود. هذه ديال الماكلة عاود. هذه اللي ياكلها بلاتي كي تاكل اخويا حسام. راه الصندوق قريب يكمل يبان لي. ها على الصندوق حنا ما كيمشيش، الصندوق كنعمروه ندورو من هنا. والله الا كنت تحضروا معنا العملية ديال الطلقات. ها انتم غادي يدور بالجهة الاخرى عاود. نبعدوا شوية باش تبان مزيان. ها انت تحياتي. انوار اختصاصي في الطلقات يبان لي. ما كانش الضحك. 13 واه بغا نديرو انا ويا شي والخفه الخفة ماشي زعما. نديرو انا ويا شي تحدي شي. والله الا اللي يكمل فيه الساعة. شوفوا معنا، شوف راه الخاوي راه. واه راه هذا راه عمر. هو الصندوق راه. هو بحال هذا خويا حسام، هذا الثمن ديالو 20000 كيمشي فاضي. 20000 ياك. يجيب واحد 32 كيلو. الا خصو شي حاجة. الثمن ديالو 200 درهم، 20000 صندوق. وراه كاين الساعة غير تاع 100 درهم. واه واه واه. كاين غير تاع 80 درهم الصندوق تاع العصير. هذاك ديال العصير بصح ياك. بصح اللي بغى شي حاجة مزيانه ديال الماكلة وال qualité زينة 200 درهم. هذا هو الثمن ديالو. هذه راه بعتها لهم 6 دراهم ونص بالجملة. 6 دراهم ونص. بالجملة هذه الموسكه هذه بحال هكا. كاين الاخرى تاع العصير هذه راه 4 دراهم ونص. 4 دراهم. 6 دراهم ونص بالجملة. هذه الموسكه هذه. واه الموسكه واه هذه. واه ما نقولكش لا راه غلاو راه. واه لا راه هاد النيل راه كاين الفرق ما بين السلع. الماكلة وال couleur والماء. اجواء هي هذا الخوت ما شاء الله، واحد الراحة في هاد البلاصة يا صاحبي. والله الا ال calme. ها يا خويا حسام نتوما صافي. الصندوق الصندوق مشى. الصندوق مشى صافي. ها هو كيمشي الصندوق. ها انت 32 كيلو. واه تبارك الله. شوف وتفوت هذا. ها هو هذا كمل صافي. سالينا. الصندوق راه كامل مريقل. اللي بغى هذه هي ديال العصير، هي. من هي هذه؟ الزرعه الخوته تبارك الله، الخيرات ما شاء الله، الله يسخر الموالي. خير ما شاء الله، السلعة فرحنا قالينها، غنسرجيو شنو هو هذا. السلعة المليح، اللي خصو شي حاجة يتواصل معنا في النمرة 06 91 76 94 94. عادل هذيك الصابة، الصابة يريقل بها هنايا ويردها لك، خليه يقلب الربطة. هادي الرئيس كي الزرع. انتوما ها الخيرات ديال التشين، ها الصندوق تبارك الله، السلعة المليح. واش اللي خصو شي حاجة مرحبا. مرحبا. السي انوار اودي عيينا عطشنا. عطشنا اخويا حسن، حرارة تماره، الشمس هذا النهار قاصحة. بزاف. هي هاد الجهة الاخوان رحنا كملناها، وراها فتحت تبارك الله، طلبوا الله التسخير في العام الجاي. شي براد ديال لاتاي هذا كيجي ولا؟ الجهة منا كاملة كملناها. ها الحبة الجديدة. هي الحبة الجديدة الاخوان، هاي الحمد لله. الحميضة دابت، ما كنفوتو عليها كاملة، مشات. هي الخوت طايحة تبقى في الأرض، طايحة حنا ما كنديروهاش. شوف تبارك الله هذه، شوف اللهم بارك. نحن هي في الرعاية كتلقح. هي راها هي الخوت، الجالية راهم جاية، باين شافوا الفيديو ديالنا راهم جايين. نزومو عليها مع فير الصوت ديالها. الطبيعة. هذه الفراشة. فرفرت. هاي الخوت اليوم درناها en vrac، السلعة المليح ديال المليح الخوت، نبيلة موسكا والمليح نيلو. المليحة حنا تبقى حتى التالي، كاين غير المليحة الايامات هادي. بقات واحد السيمانة هنا، بقات واحد 9 طن 10 طن، فايتتكم فايتة باقي 10 طن. كان غير مليح الخوت. النيلو النيلو ها. مسكانيلو ولا السرة ها المليح. درنا فيها واحد طون و200 اليوم ولا 60 صندوق، فايت عاد 60 61 صندوق يمكن. المليح ديال المليح. هاي الطبيعة، زقزقة العصافير.